ما تحوسوش عليا فهمت الياس une demi-journée c'est pour toi. Il faut une coupure. Eh, absolument. Parce que sinon, tu vas être saturé. Ah, bien sûr. Là, tu vas être saturé. أنايا الجمعة c'est sacré. واش لوكي يدير لك الفاكسان لوكي ها يدير لك الفاكسان تاع لاغاش وتعمل الياس ليباتيت لي باربوفيفوز بارا Fluenza. C'est très difficile à retenir tout ça. Hein? La grippe. تسمى العشية يبات مسروع. ها؟ شوف. ها؟ طلعوا ودنيه ليها صح؟ يسو. لا طلعوا ودنيه. طلعوا ودنيه. ها؟ لوكي. كاع دير الفاكسان لوكي ها؟ هكدايا. تزيد دير تسنى نستناو لو غابيل وتروح تيميغري ها نصوفيوك دوكي ها يا دياز والبروبليم تاع قال لك يجملوا اون بيس الكترونيك اسكو ها لا بيس الكترونيك elle est obligatoire parce que عنده الاخر Ça, il faut demander est-ce qu'elle est obligatoire. جيب لي ou bien pour imprimer. واسمه التاتواج ou bien la puce électronique. La puce électronique elle joue le même rôle que le tatouage. C'est une identification, c'est le numéro d'identification. Donc c'est la même chose. هما يسحقوا un numéro d'identification. Donc le tatouage c'est un numéro d'identification. ما عندوش تاتواج كيما نقولوا لو نيميرو هذاك ما تسيبوش فيه نوتر شي امبوسيبل داكور ما تسيبوش توصل نوتر شي دوك نزيد ولا تسقسي بعثت لي نسيمه لو دوكيومون بعثاتو مي يفو لامبريمي اشري لي لا كارتوش لاستلي جو لامبريم ونعطي له الدوكيومون même laisse tu le gardes pour toi Ganet. Il doit remplir. Il doit le remplir yes. Il doit remplir et signer. C'est bien. C'est surtout la signature. C'est bien. Le carnet de vaccination. هذا الاولاني تاع لاغاج اكستري نيسونس عندكم جبتوه ولا مازال مازال ما جابوه لنا قال لك هذه انسيسامون يجيبوه لنا ان شاء الله طولت هذه خطره ماشي موالفين يطولوها لا هو il a pas déposé à temps parce qu'il y a eu le problème تاع داك لو نو نو سيلمون لو نو زيد على جال دراهم زيد وما يحبوا يتمسمروا شويه لورك سي دوماج بور ان شيان ينجم يدير لهم كاع والله هنا في الدراهم يديروا حاجه وهي ساله بالي حاجه اخرى ما فهمش هذا سي دوماج ما عندوش نو سلموا القناعه نشوفوا الطابور استقنع خيرك يا رب كما يقول il veut l'avancer rapidement. كما يقولوا الدروج كما قال لي بابا سلو ما نجموش نطلعوه ديريكتومون لازم ترجع درجه راسك اطلع بعقلك صح الحمد لله انا بلا عقل انا اللي ابسوليومون وين كنا والو كنت بلا دار دوكا وليت عندي ان شاء الله لياس ان شاء الله دير لي الفاج مازال ندير وقال راح ندورها فلاحه يا مليح يفلحها الفاج كلش والله ولا كتب ربي قريت نديرو الاخر واسمه هذاك ليريطاج تاع يما نورمالمون رانا راقلين دوكا مع خوالي ابوها كان اسمه تشينا تما ولي انا سي سيتي ا غوفير سي ميتيجا لا شفا شتي طريق بون ماشي لو فيلاج شفا راه هنا طريق تاع مدينه كاين هذيك الرايه هذيك من الرايه هذيك تاع اسمه تاع لوتخا من تم حتى كاين فيلاج هكذا سوسياليست هذا كاع تاعنا منا الله يبارك بون حنايا نسالو 2 هكتار
الاخرين تاع خوات. الزكتار خيرك يا ربي، خيرك يا ربي. هذا كاع قال لك ما كاين والو. جدي الله يرحمه بيرسونيلمون كيما يقولوا كان يقول لي جي انفيستي 700 مليون خاطر من بعد كي نحاو له بومتين نحاو هذاك الوقت بون عاودوا رجعوا عاودوا ردوه لهم ومن بعد قال لي جي انفيستي 700 مليون درت ان كان تاع 400 مليون كيفاش هذا ما كاين والو من 2001 هما يترينيو وما كاين والو يلا خلاص صافي 3 بون مات خالي صافي 3 جا وليد خالي هذاك بون رياض تكروشا معاه ما راحت قدم وشنو هذا هو يلايتي كوريكت على كل قال انايا الخلطات تاع الاخرين ما نديروهاش قال انايا نسيباريو اصبح الخير سي لا ميور سوليسيون، لا ميور سوليسيون. والحال لايتي كوريكت ولا غير عطانا اون بارتي تخي تخي بيان باسكو هو عنده ان بولاي تما ما يصلحوش ما يعرفوش ما يعرفوش. ولا تجي تعرف ولا تجيك فيهم الصلاح انا في الدومين حوز عليا انا كاع عاوز عليا باش الباطل لا ما نخدمش انا قلت لها لي ما قلت لها دونك ما ديري لي شي كاري تما ما نافيستي ما ندير والو بيان سور بيان سور. ومن بعد تجي تقول لي انسان يجي يقول لك هذاك جهتي حاسبني ولا ما حاسبني عن الحق واش درت كلش يطفر فيكم بعد ها ربي يبين الحق والحمد لله ان شاء الله فيها خير ان شاء الله ان شاء الله. كيما قلت نجو نزوروك الياس، وشنو نجو كامل نزوروك. اولاد الحومه كاع يطلعوا ما كاش. كل ما زوج نطلعوا عند الياس. خلاص نجيب لكم تشينا ان شاء الله. هذا لي فاكسان الاولاني تاع لاراج. لاراج هاي هاي نشدوه لك. هاي ناديه انا باش نفيلميه نفيلميه هاي صحيح هنا وجعته هنا خليه باش يتكلم هذه وحده خلاص تولويله يا هذه اللي ما لازمش تولويله هاي تولويله هذه لازم تمشي ما تحبسيش عليه يبكي برك يبكي. غير هكذا يا دوك هنايا نشدوه هنايا هذا واش تعمل واسمو الياس؟ هذا الكاري ليباتيت البارفو فيروز لا ليبتوسبيروز بارافليونزا تري بيان صايي سايي خلاص بشفاء. شديه باك شديه هذه. فوالا واش مازال تخوازيام؟ خلاص هذاك مخلط. تري بيان Ça veut dire 6, il a fait 6. تري بيان الياس الفيتيرينا تاع الحومه خو الفيتيرينا تاعنا الياس. كاينين يديروهم افيك لا ليبتوسبيروز هذه كي تكون مي هذه اون جينيرال واش قلت الياس باش واش هذوك بين ثلاثه اوريهم لنا هكذا باش الناس تتعلم تاع لاراج تاع لاراج سنة ندنيوها شويه باش يشوفوه. فوالا تري بيان. فوالا والدوزيام هذه CHPPI 2 فهمت هذا لو سي سي لا كاري contre la maladie de carré هذه لا H l'hépatite باينه لو بي تاع لا بارفوفيروز لو بي 2 هذيك بار انفلونزا تري بيان. فوالا Et le troisième هذاك le troisième la leptospirose comment tu appelles ça? la La lepto. leptospirose Très bien. la leptospirose هكذا نعلموا ولادنا يا les rats فوالا les كونت. organes de rat اللي رافتين هذاك لو بارازيت تري بيان ياس تري بيان. هكذا يا ولادنا يتعلموا يا كي يشوفوا هذا كامل يتعلموا. اكفريتها déclaré parce que la maladie, le foie il commence à poser problème. تعقلت نبيل او دار لي فاكسان لوكي او دار لي فاكسان صار يخليك يا نبيل كيفاش نديرو دوك تروح فرنسا تشوفوا. شوفي le nombre de cas تاع لا ليبتوسبيروز est beaucoup plus important que la rage في بلادنا اللي حنايا ما نديكلاريوش. Tout est mis sous silence. La situation. ماشي باسكو كاع كاين واسمو ils sont tous complices
سون توس كومبليس ما تخوفوش الناس الوغ كو يا مي هضرت عليها كاينه واحده فيتيرينير ان اسوسياسيون اختاروا روحنا على بيرسون بعد ما جاوش الناس راني شايفين بالست ما جاوش انا جيتي ديسو دونك هي انا في انا بوكو في كونتر سا ودا عندها ميم دي ستاتيستيك وكذا لنا باللي لا ليبتوسبيروز لو كا دو ليبتوسبيروز est beaucoup plus important que la rage que le cas de rage. C'est les urines de rats. Les rongeurs. Des rongeurs. Parce que هما ما يموتوش بها. ياكلوا في واحد في الاخر تسيبو لي بارازيت هذاك تسيبو شوف لو فات برك لورين تاعها تجي في الكاس تاعك ولا في الماكله تاعهم خلاص لو بارازيت هو راح كي تكون هي كونتاميني. هذيك لا كانيت دو كوكا اللي شراوها هذيك quand elle est stockée dans un hangar. Il y a des rats dans un hangar. Les hangars en général il y a des rats. ويجيو يبيعوها والعبد يحلها ويشرب ديرها. الور نورمالمون ينقيها. نورمالمون تنقيها مليح. تغسلها. اي فوالا وحنايا ما نهضروش. ماشي حنا اللي ما نهضروش. ماشي فاهمني واش راني نقول لك. يا بوكو دو شوز. يا بوكو دو مالادي. على لي كا دو تيبركولوز بارا تيبركولوز عاودت ولات. انا يما غير كيما درنا لها لي زاناليز. شكينا في الاخر شكو في لا تيبركولوز دارت كاع لي زاناليز في الانستيتو الحمد لله سلكت. مي شنو لا تو هذيك ما حبيتش تروح لها. مي بون مي لي سيمبتوم تاع الاخر مع فورس ابري ان موا نورمالمون دير دي كراشات تاع اسمو تاع لو سون لا يبان باسكو لي تيبركول كي يكونوا في لي بومون هما اللي يتجمعوا خاطر كي يزغدوا يتنحاو دونك الاخر Un film, bien sûr, c'est éducatif, hein. C'est éducatif tout ça, c'est pour les enfants ça, c'est. C'est bien, c'est éducatif, hein. Au contraire, du manière Hadja, il transmet la transmission des connaissances, du savoir. Hein, bien. Ah, bien, merci, bien. Merci, bien. On est fiers de toi, Kho. Tu es le vétérinaire de Raïs Hamidou, Khoya. ان شاء الله نزيدو فهمت باذن الله. لا والو لا نفيدو واش نجمو لي بيان سور بيان سور. شو هذو اليامات مع الكباش وكذا ايه واش هذه خطره واحد لا جاليه قال لي الياس بارك الله فيك وبارك الله فيك بارك الله فيك قلت له خير خير قال لي فلان هذا عيط لك قال لي على جال الكبشو صارت له البليسيور قالنا كيفاش وهذه وهذه قال لي فرح قال لي شو سبحان الله قال لي قعدت معايا في التليفون دي على بالي باللي شغل ضيعت له وقت وكذا وانت قاعد تكسبليكي له وتفهم له وكذا قال لي شو سبحان واحد اخرين يقول لك اروح ليا ولا من بعد ما عنديش الوقت سي صا مالوريسمون كاين بزاف يديروا هكا سي مالورو جو سي با بوركوا ولا ولينا ماشي يقول لك بالدراهم كاين الناس يقول لك ديرها كريمه ما تهضرش معايا تهضر معايا بالدراهم علاه واش فيها فاهم ما فيها والو بارك الله فيك حب يخبي فوالا سي سورتو سا يفو اتر جو سي با بارك الله فيك الياس. لا ملياس لا بارك الله فيك بارك الله فيك. ما فيها والو توري تبين مالغري باطن تقول له يا ودي راني حاصل انا ما نجمش نروح ليه على بالي بلي راني حاصل علاش عطيني ناستوس عطيني يا سيدي شرب له باراسيتامول شرب له هادي دير له لونتيبيوتيك روح عند الفارماسيان شري كي لا ميم شوز ما نحاولش انا يجي عندي باش غير الدراهم اجيبه لي غدوه بالك غدوه يزيد عليه الحال هذيك الليله هذيك على ما توريونتيش روح عطي له علاش تقول له ارواح ليا ولا غدوه سي با سا ارواح نزيدو نديرو لي انجيكسيون سي بوكو C'est comme ça, c'est comme ça. ما فيها والو يقول لك لا ما تعطيش لانفورماسيون ماشي اون ريبرون سوفون ما تعطيش لانفورماسيون الاخرى صح راني معاك ما نعطيش لانفورماسيون وي سي ان مونك كذا من داك فوالا يبرا وحده هكذا ما عليناش يقول لك انت باش داو بصح انا ربي هو الرزاق انا اللي نجيب هذا اليوم كاين غدوه ما كانش ربي يرزقك الحمد لله يقول لك انت وين ستها انا ما هذا الدعوه تاع الخير كما يقولهم انايا ربي رزقني دار باطل وين نصيبها بارك الله فيك. جا لي قال لي هاك مفتاح هايك وين عندي شهر الحمد لله. ما في المنام ما جاتنيش سبحان الله في المنام ما جاتنيش
واش نزيد فهمت بوالو كنت والو ايتيديون كنت نقي الفيسي حاشاكم ولا نخدم في الوزين كي جبت الباك تاعي كنت في الوزين تاع السيما نضرب البالا والفيس ما فيها بورطون شي بابا لي ما الحمد لله مي وشنو خلاني شباب 30 سنه نزيد نقول 15 سنه نزيد نقول بابا عطيني نحفف انا تجيني ما تجينيش هذه كاع وليش انا غادي يقول لك ما كاينش خدمه ما كاينش كذا حبيت انت غير رقاد ما تجيش بالساهل عمليات صح جو بونس ما تجيش بالساهل ايتيديون كنت نقرا الصباح وفي الليل كنت نروح نخدم نافيغي ما دوكا ولينا ها انا طبيب كيما يقولوا لي الدكتور ولا هايدو كيقولوا في لامير يقول لك نجي هذا شي مير ويقول لك يخمس معاك ويقول لك واش راك خويا لاباس الحمد لله تقول معلوم ما كنتوش تشوفوا دوكا ولينا نشوفوا لا كي تبدلت علينا ولينا بكروسه ولينا كذا والو هذه ما كاين والو بارك الله فيك ها مليات ها سي ان بليزير تي انا بالي راكي كيما يقولوا مدام اينشتاين يعني بروفيسور دي زونيفرسيتي وين ايوا بوليتاك عباك وشنو بوليتاك حنا كنا نقول لهم تاع الخباشين كاع قدامنا حنايا لي فيتيرينار لي فاكابون كانوا يسارجيتي كثير ايوا حنايا كنا في 4 على 55 لي فاكابون كنا نقولوا لنا لي فاكابون الاركيتكتور باينين هايا صاحب المصوات كنا نقولوا هكذا مصوات بوليتاك نقولوا لهم الخباشين والاخر واسمو لاغريكولتور فلاحين حتى كنا نتلاقاو كاع نركبوا الكوس هذاك ونقصروا ونضحكوا حتى ما كان والو الحمد لله انا ولا غير لا faut être simple dans la vie faut être simple elle est professeure des universités elle a deux doctorats elle a 55 publications ربي اللي يعلم elle a étudié dans une très très grande école à Rennes ما سي دوماج ونقول لك حاجه وجميع والله يا الياس elle est satisfaite mais elle est prête J'ai beaucoup aidé mes étudiants يحبوني octobre je sors en retraite الله يبارك خلاص سي ايه في خاطرنا كانوا ميم لي زيتيديون ولاو يعيوا ماشي كيما كان باسكو انا كي كنت في باب الزوار كنت ساكن في باتيمون في هذيك سيتي رابيا ديجا كان لي بروفيسور سورتو تاع لينا والله غير كاع روتريتي نزيد طوني واش نظن هذا ولاو ما ريسبكتيه كيوليو يجوني بشورت سي نورمال قال انتوما راني شايف انت ديجا انا دي بروف كانوا مقابليني دو بروف تاع بارازيتو وكانوا الاخرى تاع واسمو ايدا هما مزوجين كيف حرحوره هذاك ولا تعرفيه معروف ولا كانوا هما متعارفوا بوسي ما تعرفوش هو وليد بابا عزوز تاعو وهي نسيت اسمها مدام عيسي البارازيتو لي بارازيت عملياس تعرفهم ماشي قال ماشي بلو نو سيونتيفيك انا با بوزوان انا هذاك كي نشوفها هي بارازيت شنو صافي بليزير كانت هي وكانت مدام مقراني كيف تاع لاناتوم مي ملياس نيبورت كاين عظمه في الكور تاعك تقوله لك بلوريفيس لوريفيس وين جاي وكيفاش داير وكذا هذيك رجعتنا باسكو اون ايتي اوبليجي نقراو يعني شافي قراتني مزيان اون دوزيام اني ماشي تروازيام اني ولا تروازيام اني تزيد دخلنا لينا عاد قتلنا هذيك ما بليس موان زان ما فيهاش هضره وشنو تعطي لك تدي زيرو تدي زيرو تدي ان تدي ان تدي 20 تعطي لك ال 20 اليتي كوريكت شنو انا علاش كنت نشتيها قري الدون وجيسكا بريزون مازالها وماشي مع لي كومبلو وكذا خاطيها كاع خاطر كاين لي كومبلو تاع لي بروف وهادو يا بوكو تشوز مي هي والله والو وحطينها اليكا شنو لي كومبيتونس ما تنجيش تهضر هذه هي مالوريزمون سي صا في بلادنا باسكو ما يحبوش لي زونات حنا انا خارجين اون ريتريت
On est 5 خارجين en retraite en gros. C'est une perte. C'est une grande perte. Pourquoi? Parce que Bouteflika Saïd donne un directeur qui n'a rien d'être de directeur et qui a tout fait pour détruire. On avait ouvert une unité de recherche qui était équivalente à 3 laboratoires de recherche. Et bien, il a tout fait. Alors, il nous a cassés. 60 doctorants se sont retrouvés livrés à eux-mêmes. Je connais au moins les 5 professeurs. Il y a Mamri, il y a Abdi. Mamri, il fait partie de l'académie l'académie des sciences. Qui fait partie de l'académie des sciences algériennes. Et ça fait 2 ans qu'il a été choisi, mais choisi par ses pairs. Et c'est pas des Algériens, c'est toute une communauté. Il y a un dossier qui est déposé avec toutes les publis, les brevets, les encadrements, la recherche. Et c'est des étrangers qui décident. Qu'ils élisent. Qu'ils élisent. Houwa, il a été choisi membre de l'Académie des sciences en Algérie. Ils ont tout fait باش يحبوا يدخلوا بنزرو باب الزوار. وهذاك بنزرو qu'est-ce qu'il fait? C'est vrai que c'est un prof. أنا قراني M3 les années 78. قراني un module. Donc il est devenu recteur de Bab, il était recteur de Bab Zouar et président du conseil scientifique. ملي يدخل الكونساي هو راقد. Il ne faut rien. يحبوا غير الدراهم والشهوات. هذا ما كان. Et quand il y a des compétents, ils les détruisent. Et le deuxième professeur? Il y a professeur Gharib, il y a professeur Derwish, donc professeur Mamri, professeur Gharib, professeur Derwish, professeur Abdi ou professeur Boran. الله يبارك الله يبارك. هادو كامل des Algériens. كامل des Algériens, كامل خارجين. Des 4 Algériens qui auraient pu faire le bonheur de toute l'Algérie. On demande du recrutement. Nos élèves qu'on a encadrés, qu'on a formés et qui sont très capables. Très compétents. Et bien on يجيبوا لنا ماشي ولادهم يجيبوا لنا بجاية يجيبوا لنا حتى فهمة et c'est le bas échelon. Premier échelon. يخليو des postes de profs يروحوا ويركروت des maîtres assistants. Revenons à nos vaccins. Yasso. Voilà, là c'est le carnet de vaccination. Très bien. هكذا ولادنا نشوفوا واش هو الكارني de vaccination. عندك لاطات لي فينيات. Ça fait donc là il a tous les vaccins. Par Doloré les rappels. بين العام الجاي العام الجاي. ان شاء الله العام الجاي. هذوك يعاود يديرهم في فرنسا. هذوك في فرنسا يديرهم. ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله. بون. Loki. Il pourra manger normalement. لا لا ياكل والله. كهدنت كهدنت. الفينيات اللي رانا درنا له لي فاكسان كي كاس كيبروف بلي درنا لي فاكسان هذا لو كارني وهذو لي فينيات هذو. C'est très important. Ah oui. Et qu'est-ce qui prouve بلي دار لي فاكسان؟ هذو هما. هادو هما عليه. باسكو دي فوا يجيبوا لك هكذايا يقول لك ما عنديش كارني. دير لي ان كارني. دير لي كارني. بعد يقول لي الياس درت له لي فاكسان باش ما يسقملو. بصح خويا واش يبين باللي فاكسان؟ شحال من واحد يقول لي لا قال لي مولاه باللي دار لي فاكسان. بصح قول له اعطيني كارني يبين لي باللي دار له لي فاكسان. واش يبين؟ قال لي تبحر له ولا حاجه. قلت له احكيها لواحد اخر. احكيها لواحد اخر يا خويا ولا تاخذ انا هكذايا ما نجمش. زعما كاينه منها الا في ان فاكسان تبحر. تقدر تعاود له. يتعاود له تنجم تعاود له يا با دو بريفيرونس سيرتو هذه تاع لاراج.
هي في لا ريغلومونطاسيون اللي اوبليغاتوار باسكو المغسور لازم مي افون 3 موا ما تنجمش ديرها له باسكو ليمينيتي تاع يماه ما زلت فيها. مازال فيها. دونك ما جو ريسك ريان كي عطوني. لا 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 وين عندك ناديه وين عندك؟ جيتو ابا لي انفيكسيون بكتيريان جي مي ماشي دو فيرال لابيتادين. جي باسكو مي لا دو راج سي فيرال ماشي كيف الفيروس اللي بوكو بلو نوسيف فيرال. ويش شو نبيل فرحان، نبيل فرحان، راك فرحان نبيل، راك فرحان فرحان نبيل فوالا تخي بيان. هايليك هو ستين ثيرابي بور لوي ايه شتي بور لا نبيل، ديفيرونس إيه. كيفاش باقي يحوس عليه توجور هكذا يحوس عليه طول الطون يا ينوت ديريكت ليها دوك علاش كان يخرج؟ باش يجبد الماكله ديالو الماكلة باش باش يعطينا. يملو باش يملو. الصباح يجيب شكرات على الخوكات يحل بلاكار باش يجبد الروز ولي هذوك لي في l'étranger bien c'est une thérapie يضرهم surtout les autistes donc يدولهم surtout les chevaux les chevaux ولا il y a le contact هذاك يركب فوق وكذا ولا مع الاخر ولا في لي بيسين مع لي دوفان يعني مع لي دوفان. هذيك لاطاش معهم تقول فوالا اون ايميسيون هكذايا bon on peut pas On faire ne ça compare pas l'incomparable. on peut pas faire عندنا des centres équestres La piscine de Azur Plage qui a été conçue. Le centre d'Azur Plage, c'est un centre pour IMC. J'ai un directeur, d'Erha, piscine, pour l'arthrose, pourquoi? Parce que sa famille, quand nous dit, باطل ils ont tout fait pour casser le médecin. Voilà, les Surtout c'est fait. ces médecins, ces enfants. فوالا هذا هو الكارني تاعو. ومن بعد لي دوكيومون كي تعرف Donc j'imprime avec le document. هذه ومن بعد C'est pas نعاودوها là, c'est d'Aoud. تعال نعاودها سهلة تعاودها لي صديق. شوف هذيك إيه وقتاش تعاودها؟ هذاك لو دوكيومون نهار اسمه الدوكيومون هذاك اي اوكي نجمو داكور. نديروها قبل ما يروح دونك يتريكليو الاخرى اه وي بيان سور. سيرتيفيكا نديروها تما باللي راني باسكو لا دات كل ما تقرب باش يروح سي ميو ايه داكور موا داكور داكور داكور. Quand on fixe